طريق تاع رغايه تلحق، كي لحقنا الدخلة تاع رغايه الناس كاع راهي تعرق، الناس كاع راه عينيها يحرقوا، نيفي راهو يحرق. C'est quoi ça؟ ما فهمتش، un produit طلقوه ولا ما على، الناس كاع مقاريه، ها يشربوا في الماء، ها شنو هذا ما على بالناش، ها الناس هاي مقاريه، ها يدار في détresse ونمشي. غير لحقت هنايا عيني تحرق، عيني تحرق ونيفي يحرق، ها الناس كاع حابسه، ها شو يشربوا في الماء وشنو هذا الله اعلم. ها الناس قاعد تحك في عينيها، ربي يجعل خير، ما على باليش. شوف هاي الناس قاع حابسه، ها قاع يشربوا في الماء، ها يغسلوا في وجههم، يا درا وشنو هذا، وان شاء الله اللي على بالو يفيدنا.